الجاج ال bâtiment ال centre تيبدا يتزعزع. ولا الحبس عندي هانيه. بنادم تيحيد الحمص بيديه، والماء تياخذ القياس 10 يطرو في النهار د الماء. هو اللي قبض الموظف وحشاه في الفران وسد عليه تطردك. ما كاينش العام اللي ما ندخلش فيه جوج خطرات. تما تنحيد الحوايج ديال السجن وتنلبس واحد الكيطمه، تبدا تقيا الحشيش، الكور د الحشيش. والسجن شنو تنقولوا له؟ تنقولوا له حج المسكين. السلام عليكم. المهم عرفتوني شكون انا، حميد ولد الريفيه. كاين اللي ما تصنتش الحلقة اللي دازت، دابا تنعرفو بالاسم ديالي. قلنا حميد ولد الريفيه، تقريبا 30 عام ديال السجن، تنقولها ونعاودها في اي حلقة. دابا غنعاود لكم على الحبس ديال السبعينات، الحبس لمن يقولوا الحبس، ماشي الحبس ديال دابا، لا، الحبس ديال السبعينات، د 74، د 75. اول دخله عندي العين قادوس في 74، لان كنت في الشبيبة والرياضة في المفروري. المفروري كنت تنهرب منه، تيوليو يردوني للمفروري، تنهرب عاود منه. داوني لبرشيد، مركز إعادة التربية بابن الرشيد، نواحي برشيد. الخرجه ديال الطريق ديال السكة الماشينه من لهيه، هنا كاين جوج خرجات، كاين وحده على النواصر. المهم حنا مع المطار ديال النواصر، الطيارة منين تتبغي تنزل تتبيكي على ال centre، الجاج د ال bâtiment ال centre تيبدا يتزعزع قوة داك الطيارة منين تتبغي تنزل. ما شغلنا 74 عاود هربت. منين هربت ولاو قبضوني. منين قبضوني داوني للمحكمة وانا مازال mineur، مازال صغير، تقريبا في عمري واحد 14 15 سنة. دوزوني لقاضي الاحداث، انما كناش ندوزو حنا الجنائية ولا ندوزو عند الرئيس ولا، لان كنا صغار. دوزوني قاضي الاحداث، واحد جوج ديال البنات هما اللي تيفريو المشكل. دارت فيا واحد مازال عاقل ما تنساليش، قالت لي انت صردناك للمفروري وهربتي، وصردناك لبرشيد فيه الخدمة، والفعل هذا برشيد هذا ال centre فيه cordonnier، فيه ميكانيك، فيه électrique، فيه l'initiation، ال pièces اللي تيصوبوا الطوموبيلات. انا ما كنتش قاري، كنت cordonnier ندير داكشي الصباط، ما شغلنا. قالت لي دابا غنصردك للسجن. بقيت نبكي عليها وكذا وهذاك، نبكي ما خليت، غنموت بالبكا، قلت ما نمشيش للحبس. ما بغاتش، قالت لي والو غتمشي للسجن. بالفعل صردوني للسجن عين قادوس. مشيت للبيبي مع الدراري صغار قدي هكا، لقيت الدراري صحابي اللي تنعرف، ان déjà انا كنت مروبل هكا، ان كابر بلا الرعاية ما كايناش، كابر كي نقولوا في المجتمع ماشي شي انسان خطير ولا، كنت ندير النشد صافي. الظروف اللي صرفتني هكا. المهم الدراري تهلاو فيا، نعست مع الدراري الى اخره، ولفت اندمجت معاهم، ولا الحبس عندي هانيه ماشي مشكل. قوة داك الديكور كنت نسمع الحبس يصحابني الحبس شنو، احنا شنو هو هاد الحبس؟ عند الدراري صغار بحالنا حنا ماشي حبس، الحبس عند الناس الكبار. بحالاش كاين بنادم تيديوه لوطيطه، تيديوه للعادل، تيديوه العين مومن. هاد السجون فلاحيه، الفلاحة د الخدمه، بنادم تيحيد الحمص بيديه، والماء تياخد القياس 10 يطرو في النهار د الماء، منها تدوش ومنها تصبن. 5 يطرو د الماء تتكب شوية على راسك كيما هكا وتدوز، والحوايج اللي غتصبنهم تحت رجليك واقف فوق منهم باش داك الماء اللي تدوش به تيفزق الحوايج. ترجعوا للصابون، تدير لهم الصابون الحوايج عاود، ودير الصابون لراسك كذا، وعاود تكمل الماء وانت تتكب الماء وانت تتصبن. يسالي الصابون، نشف حوايجك، سير الى اخره. كنا بنادم ملي تيخرج لل chantier، هاد ال chantier كي داير تقريبا 7 كيلومتر، هاد وطيطه. فيها تقريبا 7 الكيلومتر. منين تتسرح عينيك في الخط ديال هاد الرانه ديال الحمص ما تتحدوش قوة الشموش، وتبدا تخدم. وكاين الحياحه من المساجد، تيديروا الحياحه باش شي واحد لا هرب تيغوتوا عليه يقبضوه. مثلا شي واحد هرب قبضوه، واحد من واحد الدوار يقولوا له الجعاونه، الا قبضوا السجين تيعطيوهم 5 يطرو الزيت و25 كيلو ديال الطحين. تيبان لهم السجين ديال وطيطه، داك الدوار ديال اللي قلت الجعاونه، تيبان لهم السجين بحال شي دجاجه الا شافوه. تنهضر معاكم شحال من واحد قبضوه هكا بنفس الطريقة وداو عليه الزيت وداو عليه الطحين، وتيديروه في تراكتور داك السجين، يربطوه بيديه ويديروا له الكورده في تراكتور ويبداو جارينو حتى القشله، تقريبا واحد 5 ولا 4 كيلومتر على رجليه حتى القشله. وتراكتور تيمشي بواحد السرعة مثلا 20 في الساعة ولا، خصو يمشي تيسبب، الا عيا تيبداو يجروه، الحوايج ديالو تيتقطعوا له. كنا قلنا لكم على العادل، بنادم اللي محكوم بال réglé. شنو هو هاد ال réglé داخل السجون؟ هاد الساعة كان ال réglé عاد تحيد. شنو هو ال réglé؟ ال réglé هو كان بنادم تيدخل مثلا تتعطيه المحكمة 5 سنين د الحبس، تيخرج وتيولي نفس الحالة العودة، نفس ال motif، تتولي تعطيه العدالة 10 سنين د الحبس. ومنين تيجي خارج من ال10 سنين د الحبس تيقولوا له سنينا، تيسني، تيقول له العدالة راه تتزيدك 3 سنين د ال réglé. تيهزوه transfert من اي سجن كان في المغرب، تيهزوه transfert حتى العادل. العادل في الخرجه ديال ازمور جديده، نواحي ازمور، تما كان هاد السجن. العادل هو اللي قبض الموظف وحشاه في الفران وسد عليه تطردك، حكموا عليه بجوج المؤبدات. اما تما كان يسرح الدجاج تما، عرفتي هاد الدجاج ديال العادل تيسرحو. تنهضر معاكم وسقسيو على هادشي الناس اللي ضاربه. هاد جوج جوج تيخرجوا في l'appel من ال cour ديالهم، وفي العشية منين تضرب la sirène ديال القشله الدجاج تيتجمع راسو ويتم جاي للقشله منين تضرب la sirène. ولا تسمحوا ليش الخوت، الا كل دجاجه تتقلب على الفروج ديالها ولا الدجاجة ديالها اللي مندمجه معاه باش يدخلوا. الموظف تيوقف تيبدا يحسب واحد جوج ثلاثه، تيحسب بالجوج. والدجاجه لا ما عندها صاحبتها باش تدخل في داك الدخلة ديال واحد ال guichet باش تدخل للسجنه، تتبقى تساين حتى تلقى داك الدجاجة اللي خرجت معاها. قليل اللي غتدخل له هادي لدماغو، راه كاينه تدخل معاه بالحساب. هاد تي كبر بزاف، دوز شي 34 عام د الحبس عاد مات تما، ولا بحال شكل confiance، كبر ما عندوش فين يمشي، ما عنده لا مني لا حنين لا رحيم، تا مات تما. كان داك الحكم داك الساعة مازال هاد ال réglé مطبقاه فرنسا، ماشي مطبقاه المغرب، مطبقاه فرنسا. ولكن يسير الايام وحيدوه، ما بقاش هاد ال réglé، تقريبا دخلت السبعينات ما بقاش ال réglé. هذه هي كلمة ال réglé، quartier سميتو ال réglé باللي تيديولو هاد المساجن المغرب كاملين اللي ولا على حالة العودة. أما السجن عين قادوس رجعوا له، وليت تنخرج وندخل في اي motif، ما كاينش العام اللي ما ندخلش فيه جوج خطرات. تنعيش تقريبا شهر في ال civil ويردوني للسجن. محاولة ما كاين الاكثرية على المحاوله، 3 شهور، 4 شهور، 6 شهور. كنا داك الساعة تنهبطوا نخدموا من السجن، تنخرجوا نخدموا على برا، عند من نخدموا؟ عند les gendarmes، نخدموا في المحكمه، تتخدم بشي فيلا ديال شي عامل هكا، تيخرجوا السجناء يخدموا. كنا حنا تنخرجوا نخدموا عند les gendarmes. ملي تنخدموا عند les gendarmes تديروا وقيت 12، تيقولوا لنا ريحوا، بين ما نديرو ناكلو دير الجوج نوضو نخدمو. انا تما تنحيد الحوايج ديال السجن وتنلبس واحد الكيطمه وتنركب الطاكسي من ال terrain ديال المغرب الفاسي حتى الباب مفتوح. تندخل عند الوالدة، نبوس لها يديها هكا، نجلس ناكل معاهم، نجمع الجوانات منا الحشيش. كنت مضروب على الحشيش، البلية ديال الحشيش من الصغر حتى للكبر. تنطلعوا الحشيش، الحشيش ملي تنبغيو ندخلو شي يديروا؟ غيقلبونا. شنو نديرو حنا للحشيش؟ تنقبضوه كورات وتنبداو نسرطوه. منين نقربو نمشيو للسجن، داك الحشيش تنديروه كورات، كل كره فيها 2 غرام، 50 غرام، تنسرطوها وندوزوها بدانون ولا رايبي باش تدوز داك الكره. سرط سرط سرط. قبل ما نسرطو هاد الحشيش تناكلو بعدا باش نعمرو المعدة بالماكله، عاد تنسرطوه. تيجي الستافيت ديال السجن تتهزنا، تندخلوا لعين قادوس. حيد حوايجك، طلع تقلب، قلبوا بنادم مزيان، ما عنده والو، دخل. منين تندخلوا شنو تنديروا؟ تنجيبو تشوبينه كبيرة وتنبداو نشربوا الماء، ودير صبعك في فمك، تتبدا تقيا الحشيش، الكور د الحشيش، كورة تابعه كوره، كورة تابعه، والكور بالحساب. لا بقات غير وحده مازال نوليو عاود تنجبدوها. هذه هي ال système باش كنا ندخلوا الحشيش من ال civil. الخدمة الثانيه، خرجت من هذا ال motif، عاود وليت. انا قلت لكم اي عام، من 74، 75، 76 حتى 2022 عاد ساليت من الحبس. اي عام وانا في الحبس، ما كاينش العام اللي ما. كل عام وانتم بخير. والسجن شنو تنقولوا له؟ تنقولوا له حج المسكين. حج المسكين هو السجن. تا la cour فيه la cour وجرده في الوسط، تنبداو ندورو بحال الطوفان تدور في مكه، هكاك السجن تدور في la cour وجرده في الوسط، بحال الكعبة في الوسط واقفه. اذا حج المسكين، بنادم بحال اللي تي يمحي الذنوب عليه. اما 75، 75 كاين واحد بعدا واحد احمد الغول، الهربه ديالو. نعاودكم على الهربه ديال احمد الغول. داك الساعة انا في السجن تقريبا. هاد احمد الغول وقت l'appel تخفى بحال شي جن. فينا هو احمد الغول؟ خصنا في الحساب واحد. شكون احمد الغول؟ فينا هو احمد الغول؟ عياو يقلبوا على احمد الغول. دابا تيقلبوا تا كي دار خرج، ما لقاوش كي دار خرج هاد احمد الغول. قلبوا الحبس كامل ما لقاوش. وهاد احمد الغول فين كاين؟ مخبع لهم الا فغنعرفوها، مخبع في بيت العواد. هاد بيت العواد نقولوا له حنا بيت العواد، واحد البلاصة تيهرسوا فيها العواد بالشواقر، بالموضة، بالمساجن، تيهرسوا غير العواد، وداك العواد بهم تيطيب السجن. هو تحشى تما في العواد. هاد بيت العواد كبير، بحال شي قط تخبع. اما هاد احمد الغول تخبع في هاد العواد، déjà كان تيتعامل مع واحد المسجونه تما محبوسه. علاش؟ كاين السراجم ديال حي النساء تيطلوا للعواد، البيت العواد، تيطلعوا العيالات للسرجم، تيبداو يسعاو للمساجن الكارو، عادي تيعطيوها لهم الكارو. كان الحبس كان مفدن الحبس. شوف، كانت وجده السيناف د وجده تتصرد الفاس، السيناف د الناظور تتصرد الفاس، تازا الفاس، قرسيف، تاوريت، صفرو، كلهم تيصردوا السيناف الفاس. والحبس شحال فيه؟ 2414 100، 16 100. شو شحال من مدينه، والحبس كامل فيه 14 100، 2400. الا تزمت. ودابا جوج الحباسات، وخلي داك الشيء شيفو، جوج الحباسات ومازال خص عاد حبس اخر. فين غاديين هاد الناس؟ فين؟ الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. نكملوا على احمد الغول. تخبى بيت العواد. شحال هو بيت العواد؟ 7 ايام. رانا هاد ال7 ايام علاش دوزها؟ باش غيجي واحد الكاميو تيجيب العواد. منين تيجيب العواد؟ تيجيبهم من وطيطه، تيجيبهم من العادل، تيهرسوهم المساجن ويجيبوه. اما ملي تيدخل داك الكاميو لبيت العواد تيبداو يخويوه. اما هو تيتحشى في الكاميو، داك الرويضه secours تما تخبى. الكاميون اللي تيجي خارج ما تيقلبوش، كاميون الادارة دخل بالتقلاب خرج بالتقلاب ما كاينش، تيحلوا له البيبان تيخرج. المهم اختصار خرج، من بعد تيوليو يقبضوه تيجيبوه. هذا l'évasion الوحيد اللي تهرب من عين قادوش. و l'évasion جوج عاود اللي هرب من عين قادوش من ال PP، واحد سوسو يقولوا له سوسو، هو ومعاه واحد يقولوا له البوري. شي هادو عطاتهم المحكمة 15 عام، وقالت لهم المحكمة نتوما المحكمة عجبتونا. علاش عجبتونا في المحكمة؟ بان ما تتسرقوش الدرويش. عطاهم 15 عام 15 عام. هاد سوسو في ال PP فين انا كاين تا هو تما. ارنا بغا يهرب، كاين واحد الكراسة تيديروهم لنا في ال PP تنجلسو عليهم تيتسطواو، كرسي طويل ورجلين ديالو تيتسطواو، هو مريقل جوج كراسة يعقدو رجل مع رجل باش يوقفو جوج كراسة هكا، وداك الكراسة تقريبا في الطول شي 2 متر، 2 متر على 2 متر 4 متر، زائد اللي غيوقف عليهم هو هذاك شمال روند منين غيهرب. تيطلع عندنا دابا الموظف ديال ال PP تيخرج لواحد الجردة، تيخرج يرتاح تما، ما تيبغيش يجلس مع المساجن داخل ال quartier. الباب ديال ال grillage تيطلع عليه هاد السوسو على ال grillage، تيطلع للسطح ديال السجن. ملي تيطلع للسطح داك السطح تيبين طريق عين هارون، العيالات جايين الرجال، تيبدا يقول لنا حنا المساجن عرفتو واحد البلاصة كي دايرة، عباد الله جالسين، الحلاقي تما هكذا. هو ماشي هكاك، هو تيحضي واحد الحارس راه عنده الكاريطه تما على ما يحيد داك الحارس من الكاريطه. هاد اللعبة تقريبا دارها كل ساعة شي يومين هو يديرها، حتى النهار اللي الحارس حيد من الكاريطه وهو تيقبض السلالم بجوج داير لهم الخيط، عنده الخيط تيهود بالزربه ويعقد الخيط في داك الكراسة وتيطلع على الباب، الباب محلولة من الباب للسرجم، من السرجم للسطح، تيجبد الكراسة تيدليهم لل chemin ronde، تيزيدهم الحيط تيطلع تيهرب. مشى شحال هو هربان عاد قبضوه. السجن قلنا كان عين قادوس، كان بحال بغى بنادم يهرب ساهل يهرب، ماشي بعيد باش يهرب. اما داخل السجن المعيشة ديالو راه بنادم لا ما عندوش رزقو ولا لا ما عندوش هذاك راه ما يعيش داك الساعة. إن علاش يعطيو الصوبه ناقصه، اي حاجة ناقصه، الماكلة اللي جابوا لك الدار شحال غيجيبوك سيمانه غتسالى. بقينا على هذا الحال. عندنا واحد الشبكة، نعاود لكم على واحد الشبكة ديال les gendarmes، الشبكة ديال ال bateau ديال الحسيمه. كاين اللي تيسمع ال bateau ديال الحسيمه كان حصل كله بالحشيش، bateau ماشي فلوكه ولا bateau ديال الحشيش، تقريبا شي 35 واحد شبكة فيها المخزن جدارميه. حنا كانوا معنا جوج فاس، واحد المقلع علي والسويدني علي، الله يعمر راسنا، اجودان وواحد تيدير اجودان الشاب. شنو تيديروا هاد الشبكة؟ تيبغيو يديروا التهريب الحشيش من نواحي الحسيمه. اما تيديروا la rafle في داك الشاطئ، تيديروا la rafle 7 ايام د la rafle، هما دايرين الشبكة تما، ما يجلس حتى واحد، اللي يجلس يجيو عنده ال carnet نوض سير بحالك، ما يوقف حتى واحد بالليل، ديما la rafle. حتى تيجيو الكاميونات باش يسرجيو. دابا هاد بنادم اللي معاهم تيعاود لنا، تنكونو جالسين معاه. الاكثرية كنت انا تنجلس مع هاد الناس، مع السياسيين، مع سميتهم قور، كانوا القور على الجد، quartier français فيه شي 36 قاوري، كل واحد منين. كنا الاكثرية كان يرشق لي على القور، الناس تبيع لهم جوان صغير ما بشحال، وزائد الماكلة زائد كذا. أرنا هاد الشبكة عندهم واحد الناس اللي تيدخلوا الحشيش لل bateau، الا ال bateau ما يخرجش لذاك البلاصة، الا خرج. عنده الفندق يوحل في الرملة، تيبقى داخل البحر، خص اللي يدخل له الحشيش. كاين واحد اللانشات صغار تيتمشاو بلا موتور، هذا ان الموتور تيشدو الرادار، بلا موتور ما تيبانش، تتبان غير موجه شارة ديكور. هما عندهم واحد، عندهم pile ونضاضر، داك النضاضر منين ديرهم في عينيك وال pile، وداك ال bateau تيدير تا هو النضاضر وال pile، الا ما درتيش داك النضاضر ما تشوفش داك ال pile شاعل. شبكة ب77 هادشي كلهم جاو للحبس، شي داوه لحبس الرباط، شي جابوه لعين قادوس، شي جابوه لكذا. هاكا كانوا يصردوا الحشيش هاد الناس. رجعوا لهاد الناس، هاد الحلقة ديال هاد les gendarmes، كان صحيبي واحد فيهم هو اللي كان يعاود لي يطلع عليها، قال لي كنا تا الكاميو اللي كانوا غاديين به هما اللي قدام، وإلا جاتهم شي تشكيمه وقالوا الكاميو تيقول لهم حنا الكاميو قابضينه ودينو للحبس. تا داك الشيفور واكل شارب يعطيو له رزقو تيعترف بان قابضينو واخا هو صاحبه. شو على شبكة. كاينه شبكة اخرى عاود ديال صحاب البقر، هادو ديال صحاب البقر بوحدهم، واحد في عمره 112، صحاب 112. قال له الرئيس شحال في عمرك؟ قال له 112. قال له لا حيدنا 100 شحال تتبقى؟ قال له 12 عام. قال له المحكمة تعطيك 12 عام. قال له الرئيس، قال له منين نموت اللي بقى اجي يكمل ونسى. ومات في 36 chambre 36 في Quartier Français، وبقاو المساجن كلهم تيعيطوا للرئيس ما تيقول له جيبوا لنا الرئيس يكمل هذا 12 عام ديالو الحبس. هادو الشبكات البقر، هاد الشبكات البقر عندهم الكاميو وعندهم الطوموبيلات وعندهم حاشاكم الكلاب. الشبكة كي غنقولوا مجهده عصابة، تيدخلوا لشي دار صحة، شي فوق السطوحه، شي في الجناب، تيحلوا الكوري ديال الحيوان ويهزوا اللي بغاو، الحاجة اللي ما تجيب لهمش الثمن تتبقى في بلاصتها. وهذا الشيء باش نعرفوا حنا الضواحي اللي عنده. المراة قالت لك تطلل هكا وتقول له الراجل راه مخرجين حتى مخرجين الشيطان العجل الكحل الفلان الفلاني، تيقول لها ويلي واش غنديروا؟ وهما دابا شنو دايرين؟ دابا هادو كانوا عشران، يعني واحد بزاف كانوا معايا في ال chambre، راه تقريبا فاسا كاع يعرفوهم كاع، ولا المغرب راه خرجوهم في الراديو، وفي الراديو قالوا اللي مشات له شي بقرة ولا شي عجل يجي للسوق ديال تيسا، في الراديو قالوها، كاينش الكذوب. تيوقفوا جوج عند الباب وتيدور في صاحبو تيقول له اللي حل الباب عطية لمو للراس، تيسمعوا لذاك الناس اللي تما. اما الكلاب شنو نقول لك، الكلاب عندهم بحال شراطه. اول حاجة تيجيبوا الماكلة ودايرين فيها الكينه د النعاس، الا عطاو الكلاب مع المغرب الكينه د النعاس اللحم تيدوز واحد يلوح لهم تياكلوا مع الكلاب حاشاكم ديال البادية جيعانين، واخا تعطيه الخبز حافي ياكل. دير 12 د الليل تتلقى قال لك تيجيب بيديه تيقبض الكلب من moustache ويجبد له ال moustache والكلب ناعس، اش بقى مول الدار يدير. المهم تيديو داك الشيء صحة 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 وتيركبوا في الكاميو. وهاد الكاميو حتى لو وقفوا gendarmerie، واحد انا قلت لكم في عمره 112 صاحبي، واحد في عمره 98. اما المساخط ديال اللي تيديروا العملية دوك تيمشيو في الطوموبيل، وهي كي نقولوا خبور عروبيه وهما قاصحين مجهدين. ما شغلنا قلنا نتعرفوا عليا انا. الاكثرية المساجن اللي تيعرفوني بواحد الخدمة تنسقم الكوادر كيما هكا، هذه هي الخدمة ديالي داخل السجن هكا 30 عام هذا. وهاد البرايك كيما هكا، برايك ستيلويات كوادر، هذا كادر مازال ما كملتوش ديال التصاور، مازال غندير له التصوير. هذا بالخيط وهذا بالشنتي بالخرطال. وهاد الخدمة ما تيخدمهاش شي واحد في السجن تقريبا، هي انا، وإلا كاين شي واحد انا علمته في حبس الجامع خدمت هاد الخدمة. في شيريفيان في العلو خدمت هاد الخدمة. شتي بعدا في شيريفيان في العلو بعدا نبين لكم، دخلنا تمايا ال quartier شيريفيان، تيقبضوا بنادم في la gare، تيفرشوا بنادم، تيعزلوا الغليظ، اجي انت وتينعسوه في la gare، واحد لاصق في واحد بحال الحوت، وتيجيبوا كاشه وتيفرشوها فوق داك الغلاظ، وتيديروا فوقهم بلاد بنادم رقيق زين، واحد فوق واحد. ما دخلت لكم واحد فوق واحد. هادشي في 83 في الرباط في شيريفيان، منو غنتهز transfert لحبس الجامع، واحد فوق واحد في شيريفيان، ماشي لتحت، لتحت ما تينعسوش هكا في شيريفيان، بالاخص في chambre 5، ماشي كاع الشنابر، chambre 5 ماشي كاع الشنابر. انا بغاو يلوحوني في هاد الكوشة، هاد الكوشة ما بغيتش نطيح لهم فيها. المهم وقعت الغرده بيني وبين داك chef chambre، واحد يقول له التهامي، واحد الغليظ. المهم انا صحيح، كان خلاوني انا وياه ما غيضينش والله لا ضر. المهم ناضوا الاحترافه مع فاسي بوحدي، فاسي ما الفا بقاو عليا بالغرده خوك، دهشروني شي منا انا مع واحد، الضربة تجيني من اللور، الضربة منا، الضربة. المهم داك السيد السجن مافيا بعضياتو، مافيا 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 بهذا. المهم جابوا عليا نفس واحد الدراري ولا تابريكس ولا تسلا ولا تابريكس مساكن، نعسوني حداهم، قالوا لي تا الصباح اخاي الفاسي، طيحوا لي واحد جوج سنات، قالوا لي تا الصباح وتبدل من هاد ال chambre. في الصباح كي تحلوا البيبان جا واحد حلاوة chef quartier، قال لي فين داك الفاسي؟ قلت له ها هو. تميت خارج عنده، قال لي وقف هنا، قال لي حل فمك دغيا بلغوا الخبار. حليت فمي، قال له اجي فين؟ عيط له، جا داك كدا خسر معاه الهضرة، جابو قال لي شكون ضربك في هادو؟ كي قال لي شكون ضربك في هادو تنتيس في داك بنادم بواحد كلشي العين بقيت عليه. المهم زبطته، قلت له والله انا وياك راس راس، فرقنا الموظف وكذا. واخا هكا بدا تيعطيه بالطرش، قال له باغي تخرج عليا، باغي دير لي رانجا معايا. قال لي شنو دير مع ال motif ولا؟ قلت له انا ما تندير motif، سير الله يهنيك، دابا نتلاقاو الكروات تلاقي، كاينش ال motif الله يعاون. داني لواحد chambre جوج، داك chambre جوج غير الرباطيين غير البزنازه، غير دخلت ما كاين هيك ميل وينستون برم جوان، واحد يبرم لي جوان منا، الاخر يلوح لي منا، غير البزنازه chambre عازلينو غير ديال الدراري غير البزنازه. زعما chef quartier دار معايا مزيان، حطني في داك ال chambre باش نعيش بخير، باش ما نهضر ما نتكلم. بالفعل ما هضرت ما تكلمت، هزيت transfert لحبس الجامع، حبس الجامع اللي كنت نسقم فيه هاد الصنعة. هذا هو الحياة ديالي داخل السجن، وهاد الصنعة بها تنعيش، بها تنجيب الحشيش. الموظف تيجي يقول لي خدم لي ستيلو، خدم لي جوج، خدم لي ثلاثة، دير لي كادر. انا تنقول له جيب لي غير ما نكمي، اما نعرفش نخدم الا ما جبتيليش ما نكمي. تيجيب لي ما نكمي. كاين الموظف اللي ما تيطرافيكيش ويجيب لي، عارفني الا ما جابليش ما غنخدملوش. وبقات غير هكا، ولات غير الفاسي الفاسي، راه 15 الحبس وبقيت غادي غير الفاسي. ولا الحبس عندي تقريبا كل عام في الحبس، كل عام كل عام كل عام كل عام وانا في الحبس، الا حتى 2022 عاد ساليت من الحبس. علاش؟ وليت درت واحد البنيته عندي، داك البنيته بحال اللي توبتني، ما عندها لا حنين لا رحيم. الا مشيت للحبس بنتي غادي يتكرفسوا لي عليها الشمايت. رجعت للور، دابا راجع للور. وهاد الحلقة يمكن تعجبكم يمكن ما تعجبكمش، مازال نزيدكم حلقات حلقات. راه 30 عام د الحبس هادي، حنا عاد دابا هذا الحبس ديال السبعينات كي قلت لكم. بنادم الا ما عندوش صنعه كيما هكا ولا رزقو راه ما يعيش. شي في عين قادوس واحد جاتو الزيارة، دخل حط الزيارة ديالو، ناضو المساجن هزوها، هما تياكلوا له الزيارة ديالو وهو تياكل الصوبه. هضر ما يقدرش يهضر، الا هضر يرعف، ما كاينش تقول نهضر الموظف ولا. صافي ما عندك دراع تثبت. انا قلت لك والله العظيم الى الزيار في chambre 3 في quartier arabe في deuxième PP ماشي عاد الا تياكلوا له القفه ديالو اللي جابوا له مالين الدار، الحيمه وكذا، الخضرة وكذا، تياكلوها هو وهو تياكل الصوبه. والله ما سقط الخبر تا داز هذا الفيلم. والله انا والله ما نبغيه. راه الاكثرية المساجين راهم تيعرفوني، الحباسات المغرب، انا حنين ما فيهاش هاد الحقره كاع. والله تا سالاو الماكلة عاد بقى فيا الحال منين قالوها لي شي وحدين، قالوا لي بنادم تياكل الصوبه والاخرين تياكلوا له ماكلته. منين عاوتاني داروا لنا الزيارة ديال هاد الحبس الجديد، داروا الزيارة، غنوليو نكملوا عليها ان شاء الله في الحلقة الاخرى. دابا هذه الحلقة الثانيه، ان الحلقة اللي دوزنا الاخرى راه دازت، وهذه الحلقة الثانيه، وان شاء الله غنعاودوا الحلقة الاخرى. الحلقة الاخرى غتكون غتعرفوا السجين عاوتاني كيف تيعيش وكيف تيدخل الحشيش و trafic اخر. والسلام عليكم.